بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم إني أسألك صحة في إيمان، وإيمانا في حسن خلق ونجاحا، يتبعه فلاح ورحمة منك، وعافية ومغفرة لأمنك ورضوانا. اللهم إني أسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتني وثقل موازيني، وحقق إيماني، وارفع درجاتي، وتقبل صلاتي، واغفر لي خطيئتي. وأسألك الدرجات العلى من الجنة. اللهم إني أسألك فواتح الخير وخواتمه وجوامعه وأوله وظاهره وباطنه، والدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إني أسألك خير ما آتي وخير ما أفعل وخير ما أعمل وخير ما بطن وخير ما ظهر، والدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إني أسألك أن ترفع ذكري وتضع وزري وتصلح أمري وتطهر قلبي وتحسن فرجي وتنور قلبي وتغفر لي ذنبي، وأسألك الدرجات العلى من الجنة. آمين. اللهم إني أسألك أن تبارك في نفسي وفي سمعي وفي بصري وفي روحي وفي خلقي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم، إنك قلت في كتابك الكريم: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، ووعدت عبادك بالرزق والمعاش ووعدك الحق، ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم. بسم الله الرحمن الرحيم.
اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم، إنك قلت في كتابك الكريم: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق، ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا رزاق يا كريم يا رحيم، إنك قلت في كتابك الكريم: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. وبعدت عبادك بالرزق والمعاش وبعدك الحق، ووسع رزقي وسهل أمري بحرمة اسمك الأعظم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان المنفس عن كل مديون، سبحان المفرج عن كل محزون، سبحان العالم بكل مكنون، سبحان مجري الماء في البحار والعيون، سبحان من أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. اللهم يا مفرج الهم والغم، فرح همنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا رازق السائلين، يا راحم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إني أسألك رزقا واسعا طيبا من رزقك، يا مقيل العرثات، يا قاضي الحاجات، اقض حاجتي وفرج كربتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. اللهم ارزقني رزقا واسعا حلالا طيبا من غير كد، واستجب دعائي من غير رد، وأعوذ بك من الفقر والدين. اللهم يا رازق السائلين، يا رحيم المساكين، يا ذا القوة المتين، يا خير الناصرين، يا ولي المؤمنين، يا غياث المستغيثين، إياك نعبد وإياك نستعين.